إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم راشد ويب كما العادة. شكرا على التفاعلات ديالكم، على لي كومونتير ديالكم، على لي جيم ديالكم، على لي بارطاج ديالكم. قبل ما نبدا هذا الفيديو بغيت نقول لكم هذا الفيديو شوية سبيسيال اليوم، حيت غادي نهضر لكم على الشروط باش تدخل المغرب في الصيف ان شاء الله. هذا السوجي شفت عليه بزاف ديال لي فيديو، بزاف ديال المواضيع، ولكن راشد ويب دار لكم واحد لونكيت باش يتاكد من هاد لي زانفورماسيون، وغادي نهضر لكم نيت على هذوك لي زانفورماسيون ان شاء الله. دونك خليكم معنا الاخوان حتى لا فان ديال الفيديو باش تفهموا كلشي. قبل ما نبدا لونكيت ديالنا ان شاء الله غادي نهضروا لكم على الشروط اللي تيهضروا عليهم في اليوتيوب وفي الجرائد الالكترونيه. دوك الشروط هي شروط ضروريه من اجل السماح للمسافرين انهم يدوزوا للمغرب ان شاء الله. دونك اولا تيقول لك اسيدي ضروري تقدم واحد الوثيقه كتثبت انك ما فيكش كوفيد 19، يعني ما مريضش، يعني خاصك تمشي دير لي زاناليز قبل ما تسافر. وهذا الشيء هذا غنشرحوا لكم من بعد. بقاو معايا في هذا الفيديو باش تعرفوا امتى خاصكم تمشيو ديروا لي زاناليز ولا لا، حيتاش حنا غادي نتصلوا بلي لابو ان شاء الله وغادي نسولوهم. خليكم معنا، راه درت لكم انكيت زوينه الاخوان. الشرط الثاني الاخوان هو انهم ضروري يدوزوا لك باش يعرفوا انك بصحه جيده، يعني غادي يعبروا لك درجات الحراره باش الا لقاو فيك الشكوك انك كومكوا فيك لي سامبتوم، يعني الاعراض ديال كوفيد 19، يقدروا يقولوا لك ما غاديش تسافر. والشرط الثالث هو انك خاصك تريزيرفي التذكره ديالك قبل ما توصل للميناء، يعني ما يمكنش لك تشري تذاكر ديالك سور بلاص في الميناء او عند الوكالات المختصه. والشرط الرابع هو قالوا لكم كوا ضروري تكاردي الكمامه ديالك كسوا في الباطو ولا في الطياره. وهذه هذا الشيء جاري به العمل. دو توت فاصون من الاحسن تكارديوه، سواء كان القانون ضروري او لا ماشي ضروري، من الاحسن الواحد يدير الوقايه لراسو. هادو هما الشروط اللي لقيت سوغ انترنت الاخوان. بزاف ديال لي يوتيوبرز هضروا عليهم، بزاف ديال لي زارتيكل في الجورنال، بيان سور الجرائد الالكترونيه هضروا عليهم، ولكن انا ما كنتش مقتنع بهذا السوجي هذا. سورتو ان الحدود المغربيه مازال ما تحلاتش، وكاين تيقول لك لو 15 جويي، كاين تيقول لك في الاول ديال الشهر جويي. هذا الشيء اللي كان الاخوان، وانا اضطريت انني ندير واحد لونكيت غابيدمون لاي واحد منكم غادي يديرها. واشنو درت؟ اتصلت بزاف ديال الجهات المختصه واختاريت لكم واحد جوج لي زابيل نشاركهم معكم باش تستافدوا معنا. اول ابيل هو انني اختاريت نعيط لواحد لابوغاتوار اللي كيدير لي تيست ديال كوفيد 19 باش نعرف واش داك الشيء منه ولا ما منوش، حيت هما غادي يكونوا دوزوا عندهم الناس، غادي يكون عندهم مينيموم دانفورماسيون حسن من اليوتيوبر. واش دابا الجهات المختصه غادي يكونوا ما تيعرفوش ولي يوتيوبر غيكونوا كيعرفوا اكثر منهم؟ ما نظنش. دونك هذا الشيء علاش قررت انني نعيط لهم. دونك عيطت اللابوغاتوار وعيطت لومباساد. غادي نخليكم مع هذا المشهد هذا اللي سجلت باش تسمعوا بودنيكم، وغادي نشرح لكم من بعد. بيان سور غادي نهضر معاهم بالفرنسي، ومن بعد غنحاول ندير لكم ان ريزومي رابيدمون. هادشي اللي جاوبوا لي بيان سور. Rendez-vous test Covid, bonjour. Oui, bonjour monsieur. Je vous appelle parce que j'ai deux petites questions à vous poser, si c'est possible. Je vais essayer d'y répondre. Oui. Alors, la première question, c'est est-ce qu'il y a moyen d'avoir des rendez-vous pour le test PCR rapidement? Rapidement, oui, je peux presque pour cet après-midi, je pense. D'accord, ça c'est la première question. La deuxième question, en fait, je viens de lire un article qui dit comme quoi, pour voyager au Maroc dès l'ouverture des frontières, on sera obligé d'avoir une attestation comme quoi on a effectué le test Covid-19 et comme quoi on est négatif. Est-ce que vous avez des informations là-dessus? Alors, je n'ai pas vraiment d'informations. Moi, personnellement, je sais qu'on a beaucoup de gens qui nous appellent pour réaliser le test pour voyager. Après, je ne connais pas les destinations. Mais par contre, dans tous les cas, il faut que ce soit un test récent. Donc, si vous faites le test aujourd'hui et que vous voyagez dans même 5-6 jours, ça risque de ne pas être valable. Il faut 48 heures normalement le test. D'accord, ok. Parfait. Parfait. Merci beaucoup. Je ne vais pas vous déranger plus. C'est super utile. Merci beaucoup à vous. Je vous en prie. Bonne journée. Au revoir. Au revoir.
فوالا الاخوان، دونك كما كتشوفوا عطاوني لانفورماسيون اللي عندهم، لي زانفورماسيون اللي عندهم هما انه ما كاينلاش تجري دوز التيست ديالك في السيمانه قبل ما تسافر، يعني ضروري انك دوزو 48 ساعه قبل ما تسافر. هذا الشيء في حاله اذا كانوا الحدود محلولين، حيتاش هما ما عندهمش لافورماسيون كوم كوا الحدود محلولين، انما التيست قال لي كاين بزاف ديال الناس كيجيو يدوزوه. وحاجه اخرى اللي خاصكم تعقلوا عليها في هذا السوجي هذا هو انه ما كاينلاش تسرعوا تمشيو، حيت كاينين لي رونديفو، عطا الله لي رونديفو. شفتو قالوا لي لابريميدي ولا غدا عندهم دي رونديفو لابريميدي ولا غدا الا بغيت ندوز تيست. يعني اذا عندي مثلا لو فول غدا ولا بعد غدا ما نتسرعش نمشي اليوم ولا غدا، ما كاينلاش نمشي سيمانه قبل حيتاش اصلا ما غاديش يتحسب لكم كوم كوا ان تيست فالابل. ولكن الخوت هذا الشيء راه ما كافينيش، حيتاش الحدود اللي خاصنا نعرف واش محلولين ولا لا. نفترضوا ان هاد الشروط كاينين، حنا غادي نتصلوا ان شاء الله بلومباساد وغادي يعطيونا التفاصيل اللي عندهم الا كانوا عندهم لي زانفورماسيون، حيتاش ما يمكنش لي زانفورماسيون يكونوا عند لي يوتيوبر الاخوان. كاع اليوتيوبرز اللي كاينين في المغرب هضروا على هذا الشيء وما يكونوش عند القنصليه وعند لومباسادور. على بركه الله غادي نتصلوا بهم ونشوفوا اش غادي يقولوا لنا. دابا الاخوان غنعيطوا لومباساد ديال المغرب في فرنسا باش نسولوهم حتى هما اش غيقولوا لنا، و ميم طون نبروفيتيو نسولوهم على لوفيرتور ديال لي فرونتيير حتى هما الا عندهم معلومات. غير باش نتاكدوا من المعلومات انا راه كنحاول ما امكن نجيب لكم دي زانفورماسيون اللي هما فري، ماشي نلوح لكم شي حاجه اللي ماشي فري وغير باش نضرب البوز ولا شي حاجه. Oui, bonjour. Oui, bonjour. Je vous contacte pour vous poser deux petites questions s'il vous plaît, si vous avez quelques secondes à m'accorder. Oui, allez-y, monsieur. Oui, alors la première question, j'ai lu un article sur internet, sur des sites d'information, et ils disent comme quoi pour voyager, pour partir en vacances lors de l'ouverture des frontières, il faut absolument effectuer un test PCR Covid-19, c'est vrai ou pas? Monsieur, ils n'ont rien encore dit parce que les frontières sont toujours fermées. Pardon? Les frontières sont toujours fermées, alors elles n'ont rien encore dit. D'accord, c'est fermé, vous avez une idée de quand est-ce que ça va ouvrir? Non, monsieur. D'accord, mais du coup vous êtes pas au courant du test PCR? Non, monsieur. Parce que les frontières ne sont pas encore fermées. Le pays est toujours en état d'alerte. D'accord, parfait, donc vous avez aucune information là-dessus quoi? Non. Merci beaucoup madame, désolé pour le dérangement. Au revoir. اخواني اخواتي، انا رجعت لكم. كنظن باللي هذا الشيء ما يحتاجش كاع الشرح، كنظن باللي هذا الشيء باين. ميم في لومباسادا الاخوان، ميم في القنصليه ما عندهمش معلومات على الحلول ديال لي فرونتيير ديال الحدود الاخوان، ما عندهمش لا دات اكزاكت. قالت لك مازالين في حاله الطوارئ، يعني مازال الحدود ما لقاوش ليها الحل باش يحلوها، عسى كيخرجوا الشروط ديال الدخول للمغرب. ما يمكنش الاخوان. انا حاولت ما امكن نجيب لكم لي زانفورماسيون من لا سورس ديالها، ما كاينلاش نمشي نقلب ولا نقل من عند شي واحد لي زانفورماسيون، ما كاينلاش نوصل لكم شي معلومه اللي ماشي هي هذيك. دابا عيطت للومباساد وعيطت للابوغاتوار ديال لي زاناليز كوفيد 19 وجبت لكم التفاصيل. يعني لي تيست ديال كوفيد 19 الاخوان ممكن ديروهم وقت ما بغيتو. الا عندكم لو فول غدا، الا جاب الله حلوا الحدود غدا، اليوم غادي تمشيو دوزوا لو تيست ديالكم وتدوه معكم. هذا الشيء لا خرجوه فريمون في الشروط. وثاني حاجه اللي خاصكم تسطروا عليها وتعقلوا عليها هو ان الحدود مازال ما تحلوش، مازال ما عطاوش لا دات اكزاكت. داكشي اللي تيروج في الانترنت راه غير تخربيق الاخوان بوغ لانستون. انا براسي مشيت غلط في واحد لا فيديو وهضرت على هاد الحدود هادو، واخا ما اكدتش بصفه نهائيه على لا دات، ولكن قلت بحال والو. ولكن ديك بحال والو هي اللي غتخرج على الناس، حيتاش الناس كيمشيو كيتلاحوا على لي بيي دو فول وداكشي كيشريوهم، ومالوغوزمون كاع ما كاين لا فول لا والو. دونك الاخوان ما كاين لا مغرب لا والو هاد العام بوغ لانستون. اون توكا ما كاين والو هاد الساعه، خاصكم تسناو وما يكون غير الخير ان شاء الله. المهم الخوت الا جاب الله داروا دوك الشروط بيان سور غادي يكونوا صارمه، والتدابير ديالهم غادي تكونوا صارمه. دونك ردوا بالكم، ما تجرؤوش انكم ديروا نابورت كوا، وما تنساوش بيان سور الاحتياطات ديالكم. ضروري تبقاو تغسلوا يديكم الا كنتم مسافرين ولا لا، ضروري تبقاو تغسلوا يديكم. وبالنسبه للعيالات في السفر تيكون عزيز عليهم الماكياج وداكشي، نصيحه ايفيتيو تقيسوا وجهكم الا ما غسلتوش يديكم، سينو
غادي ديروا حياتكم في لو ريسك. والنقطه الثالثه ما تنساوش لا ديزانفيكتيزاسيون ديال اي بلاصه جلستوا فيها، حاولوا ديروا ليها ان برودوي باش تنقيوها. ورابع نقطه ما كاين لا كونتاكت لا والو، السلام سلم على بنادم من اتساع، ما تسلمش عليه بيديك سينو راه الفيروس راه مازال تيدور الاخوان. والنقطه السادسه هي الاخوان الا كنتم مضطرين انكم تسافروا باش تشوفوا عائلاتكم ما تبقاوش تسافروا في داخل البلد، يعني تدوزوا يومين في اكادير ويومين في كازا يومين في مراكش، حيتاش الفيروس مازال كيتسركل. في تريز اتونسيون الاخوان. والنقطه الاخيره هي تهلاو ليا في ريوسكم بزاف، تمشاو كلوا مزيان، ديروا شويه ديال السبور، ما تبقاوش غير ناعسين. والا كانوا فيكم الاعراض ما تنساوش تمشيو دوزوا الاعراض، راه باينين الخوت هما لا فييفغ لا تو لي سوفلومون ديفيكولتي ريسبيراتوار، السخانه، الكحه، الا كنتو صعيب عليكم تنفسوا ولا كنتو اسوفلي، ردوا بالكم الاخوان ريوسكم. وها النمره الا كنتو فيكم هاد الاعراض هادو، الا كنتو في فرنسا ها النمره اللي خاصكم تعيطوا ليها، اتصلوا بها وشدوا رونديفو دوزوا. كان معكم رشيد ويبا الاخوان، تهلاو ليا في ريوسكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش ليا ان بتي لايك ان بتي كومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وسمحوا لي طولت عليكم بزاف هذا الفيديو، ولكن راكم عارفين الا بغيتي لانفورماسيون ضروري تسنى حتى الاخر. تهلاو في ريوسكم.